السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نبدا معكم لا كاتريام بارتي. هاد لا كاتريام بارتي غادي نشوفوا بتيت غادي نشوفوا فيها لا فاكتوريزاسيون تاع الترينوم. وبالنسبه ل سو بارتي بتيت بي غادي نشوفوا فيها لو تابلو سين ولا لو سين دو ترينوم ا اكس او كاري بلس بي اكس بلس سي. نرجع معكم دابا لهاد لا فيديو غادي نشوفوا هاد لا بروبريتي هادي ومن بعد غنديروا ليها هاد لابليكاسيون هادي هي لا فيديو ان شاء الله. دونك لا بروبريتي شنو كتقول لنا؟ كتقول لنا سوا لو ترينوم ا اكس كاري بلس بي اكس بلس سي ils sont discriminants دلتا. دونك غتكون عندك واحد الترينوم بحال هاد لي زيكزومبل. دابا هاد بي راه ترينوم، كي راه ترينوم، و ار راه ترينوم. دونك هادو بثلاثه راه سون دي ترينوم. مزيان، غادي تمشي تحسب الديسكريمينون. غادي تمشي تحسب الديسكريمينون. هاد الديسكريمينون فيه 3 تاع لي كا. يقدر يكون ستريكتومون بوزيتيف، يقدر يكون ايكال زيرو، ويقدر يكون ستريكتومون نيجاتيف. نمشيو للحاله الا كان ديسكريمينون ستريكتومون بوزيتيف. دونك هاد ليكواسيون هادي غتكون ادمي دو سوليسيون ديستينك الفا اي بيتا. في هاد الحاله شنو هي لا فاكتوريزاسيون تاع هادي؟ دونك لا فاكتوريزاسيون تاع اكس كاري بلس بي اكس بلس سي في هاد الحاله ملي يكون دلتا ستريكتومون بوزيتيف، سيتادير غادي تكون ليكواسيون ادمي دو سوليسيون الفا اي بيتا. غادي يكون هذا هو الفاكتوريزاسيون، هو ا لو تو فاكتور تاع اكس بلس لا غاسيل الاولاني، لو تو فاكتور تاع اكس موان سوليسيون الثاني. مي هادشي بور توت اكس ابارتين ار. الا كان دلتا ايكال زيرو، الا كان دلتا ايكال زيرو، دونك هاد ليكواسيون هادي غتكون ادمي اون سول سوليسيون سمينا الفا. في هاد الحاله لا فاكتوريزاسيون تاع اكس كاري بلس بي اكس بلس سي غادي تكون هي ا لو تو فاكتور تاع اكس موان الفا لو تو او كاري. ما تنساوش لو تو او كاري. وإلا عوضنا هاد الالفا شحال غيكون كيساوي؟ غيكون كيساوي موان بي سور دوزا. هذاك الالفا غيكون كيساوي موان بي سور دوزا ياك. هاد الموان مع ديك الموان تاع موان بي غادي تولي بلس بي على دوزا. وما تنساوش لو تو او كاري. هادشي بور توت اكس ابارتين ار. وفي الكا ملي يكون لي ديسكريمينون ستريكتومون نيجاتيف، في هاد الحاله هاد الترينوم هادي on ne peut pas être factorisé en deux polynômes de premier degré dans R. غنمشيو لهاد لابليكاسيون هادي. الا رديتو البال في هاد لابليكاسيون حطيت 3 تاع لي كا. في كل كا غادي نلقاو وحده من هاد من اخر كل وحده غنديرو منها اكزومبل. مزيان، دونك نمشي لابليكاسيون. مزيان، ابليكاسيون بيان سور الاولانيه باش غنبداو. دونك الهدف عندنا هو لا فاكتوريزاسيون تاع هاد البولينوم بي. دونك اول حاجه قلنا بي دو اكس يتيكال شنو؟ اكس او كاري موان 5 اكس بلس 6. دونك اول حاجه غنمشي نخرج الور. دونك ا ملي كنقول اش كنقصدو با؟ كنقصدو با الكويفيسيون تاع اكس كاري. شنو هو الكويفيسيون تاع اكس كاري هنايا؟ هو 1. ملي كنقول بي اشنو هنا كنقصدو ببي؟ هو الكويفيسيون دو اكس. الكويفيسيون تاع اكس هنا هو موان 5 و سي هو لو 6. اي دونك غنمشي نحسب لو ديسكريمينون. ديسكريمينون راه عندنا شحال كيساوي؟ ها شحال كيساوي الديسكريمينون؟ سمعوا ليا، ها هو الديسكريمينون دلتا كيساوي بي كاري موان 4 اس. كيتسمى الديسكريمينون تاع هاد البولينوم بي كاري موان 4 اس. نرجعو للكالكول. بي كاري هي موان 5 او كاري موان 4. شنو هي ا؟ هي 1 فوا 6. موان 5 او كاري هي 25. 4 فوا 6 غتعطينا 24. مزيان. ودوك 25 ناقص 24 غتعطينا هي 1. وكي لاحظتوا هاد الان هاد الان راه ستريكتومون بوزيتيف. دونك انا فاش من حاله في البروبريتي كي داير دلتا و ستريكتومون بوزيتيف ايكال زيرو ولا ستريكتومون نيجاتيف، حسبنا لو ديسكريمينون دلتا لقيناه ستريكتومون بوزيتيف. دونك انا في الحاله الاولانيه دونك ليكواسيون غتكون ادمي دو سوليسيون. نمشي نحددهم. دونك الور بي دو اكس غتكون ايكال زيرو فوقاش سي اي سولمون سي سولمون سي اكس كاري موان 5 اكس بلس 6 égale à 0. Si
seulement si إلا كان إكس من آخر شنو هما لي سوليسيون؟ أشنو هي ألفا وبيتا؟ هما هادو. دونك ملي كيكون دلتا ستريكتومون بوزيتيف ها هما لي غاسين ولا لي سوليسيون هي موان بي موان راسين دلتا سور 2A ou x égale moins b plus racine delta sur 2A si et seulement si x égale. Donc غنمشيو للكالكول. Donc عطاتينا موان b اللي هي موان 5 موان racine de 1 de 2 على 2 fois 1. عطاتينا موان 5 plus racine de 1 le 2 على 2 fois 1 si et seulement si. Donc, on a 5 moins 1 sur 2 ou x égale 5 plus 1 sur 2. Si seulement si, on a x égale 4. 5 moins 1, il y a 4. 4 sur 2, c'est 2. Ou x égale 5 plus 1, c'est 6. 6 sur 2, c'est 3. مزيان. معنى آخر في هذه الحالة عندي ألفا غناخد ألفا هي 2 وغناخد بيتا لي دو سوليسيون و 3. Donc la factorisation de pi de x اللي كتساوي x au carré moins 5x plus 6. شنو هي la factorisation d'après la propriété شنو هي la factorisation هي a. شنو هي a هي 1 le taux facteur de x moins alpha خديت alpha هي 2 هو solution le taux facteur de x moins bêta ها هي la factorisation ها هي x moins bêta bêta c'est 3 donc 1 fois شي حاجه هي ديك الحاجه دونك هذه هي par suite pi du x. Donc هذه هي la factorisation du trinôme p. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. نمشي معكم لا دوزيام بولينوم لا دوزيام cas. On a q de x égale 9 au carré على ولا x au carré على 9 ناقص 4 على 3 x زائد 4. Alors دونك شنو هي a شنو هو الكوفيسيون تاع x كاري هي 1 على 9. شنو هو b ملي كنقول b كنقصد به الكوفيسيون تاع x هو موان 4 sur 3. وشنو هو سي هو لا مونوم كونستونت اللي هو 4 اي دلتا هذه هي القاعده تاعو بي كاري موان 4 اس. الكالكول بي كاري هي ناقص 4 على 3 كلشي أس 2 ناقص 4 فوا ا شنو هي ا هي 1 على 9 فوا سي اللي هي 4. مزيان ها بشويه عندنا. دونك ناقص 4 أس 2 هي شحال هي 16 و 3 أس 2 هي 9 سي هي 4. مزيان ناقص تبعوا معايا 4 في 1 الناقصه هي 4 في 1 هي 4 4 في 4 هي 16 هي 16 على 9 اللي هي 0. دوك انا فاش من كا انا في الكا اسمحوا لي انا في هذا الكا هذه اسمحوا لي عفاكم انا في هذا الكا هذه دونك هذه هي لا فاكتوريزاسيون. مزيان دونك اش غندير هنا الور نيشان دونك q du x تيكالا شنو اللي هي x au carré على 9 ناقص 4 على 3 x زائد 4. إلا رديتو البال هادي نقدر نستعمل هادي بلا ما نحدد الفا دونك غنمشي نستعمل هادي نيشان دونك هي ا شنو هي ا هي 1 على 9 ها هي لو تو فاكتور تاع شنو تاع x بلس شنو هي b هي ناقص 4 على 3 كلشي على 2 ا هي كلشي على 2 هادشي كامل او كاري. الحساب شويه معنكش هنا دونك هي 1 على 9 مزيان غتبعوا معايا
دونك البلوس مع الموا غتعطينا موان، ها هي موان، البلوس مع هاد الموا غتعطينا موان. مزيان. دوك غتعطينا 4 على 3 مضروبة في شحال؟ هنا غتعطينا 2 على 9، غتعطينا 2 على 9، ولكن دابا راه درت الجداء، دوك غتعطينا 9 على 2. طبقت هادي A على B كلشي C على D، شحال كتساوي؟ كتساوي A على B فوا D على C. وكاين ما تنساوش لو تو او كار. مزيان. 4 على 2 هي 2، 9 على 3 هي 3. تمناش يكون مفهوم واضح. انا نعاود، 4 مقسومة على 2 هي 2، و 9 سور 3 سي 3. دوك هادي هي لا فاكتوريزاسيون. دونك كيو دو اكس هادي هي لا فاكتوريزاسيون في الدوزيام كا. نمشي معاكم الار دو اكس. on a r de x يأتي x au carré moins x plus 2 A B C. A هو الكوفيسيون تاع x كاري اللي هو 1، B هو الكوفيسيون تاع x اللي هو موان 1، و C هو المونوكونستونت اللي هو 2. اي دلتا شحال كيساوي دلتا B au carré moins 4 as. شنو هي B؟ هي موان 1، ولكن ما تنساوش لو 2 au carré موان 4 فوا A. شنو هي A؟ A هي 1 فوا C اللي هي 2. دوك غتعطينا موان 1 au carré اللي هي 1، وهنا غتعطينا موان 8 اللي هي موان 7. ولا رديتو البال موان 7 راه ستريكتومون نيجاتيف. ديسكريمينون في هذه الحالة ستريكتومون نيجاتيف. دونك انا فاش منكا؟ انا في الكا الثالثة. دونك اش غنكتب؟ دونك لو prénom R du X ne peut pas être factorisé en deux polynômes de premier degré, ولكن ردوا البال دون R هذاكم اسطروا على هذيك الأخ من بعد ما تعرفوا ليش. هذا هو لا فيديو تاع هاد الحصة هادي. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم لو سين دو ترينوم اكس كاري بلس بي اكس بلس سي، حتى هو فيه 3 تاع لي كا في كل لاك على حساب لو ديسكريمينون، وغنحاول ندير معكم هاد لابليكاسيون هادي. وفي لا فيديو اللي تابعوا ان شاء الله غادي نحاول نبدا معكم لي زيكواسيون دو بروميير دوغري ا دو انكوني. الله يعاونكم وتهلاو في راسكم.